الخير عليكم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. قفصة شما تعطلت شوية هاد الشهر، بصح الغلطة ماشي نتاعنا، نسمحوا لهم. وكما يقولوا كل عطلة فيها خير. نتمناو اللي راكم لاباس وما عندكمش مشاكل. ياسمين، يلزمنا نبداو في الحين قبل ما المتفرجين يدور فيهم الحال ويحوسوا على la 5 ولا la 6. نشكروا كثير سكان ولاية تمنراست اللي راهم يتبعوا الحصة تاعنا كل شهر. رانا عارفين باللي في تمنراست ما يقدروا يتبعوا غير البرنامج تاع الجزائر، وهذا الشيء فرحنا بزاف. شهر رمضان راه قريب يروح، كاين ناس عمرو جيوبهم وكاين واحد اخرين مساكن سفراو بزاف. les reporters نتاعنا فوريا وميمون ضربوا دور الاماكن اللي وقعت فيهم الجرائم، يعني sur les lieux du crime. واش المعيشة في هذا رمضان قلعونا جلده. هذا لا نقول. ديري ال marché، انت اللي ديري ال marché في الدار؟ انا ندير ال marché كل صباح. كل صباح. واش رايك في الخضرة وفي الفاكهة؟ غالي كلش في هذا الصيف، في هذا رمضان غالي كلش. نشري لا نقدر. لا نقدر نشري. صح. قبل رمضان كنت اللي ديري ال marché ثاني؟ يا انا وليدي يخدم، انا اللي ندير ال marché، ولادي يخدموا انا اللي ندير. وعلى حسابك كاين فرق بين الفطار ورمضان مثلا. هذا ما نقول لك، هذا ما نقول. اللحم غالي اكثر من اللحم راني نشري تاع سوق الفلاح، تاع برا غالي. قدرتي تشري تاع سوق الفلاح؟ تاع سوق الفلاح نشريه. ديري العشاء؟ ندير العشاء. كل يوم ديري العشاء في سوق الفلاح؟ كل يوم نشري بزاف وما نديرش الروح. شحال تقعدي في العشاء باش توصلي تشري؟ ساعة بالك، ساعة بالك، ما نعرف خبي الغاشي. الخدمة ما كاش، السكنة ما كاش، الزواج ما كاش، واش كاين؟ ما كاين والو، نحب نتزوج، نشارك فوق هذا. ايوا اليوم واش رايك تاع هذا ال comité تاع défense تاع les consommateurs، حاجة مليحة؟ تحت قلبك معمر على الغلا ولا على كلش؟ على كلش، نحب الصوارد انا في الدين ما كاش، الخدمة ما كاش. طلبت الخدمة؟ طلبت الخدمة وحوزونا من الخدمة. خدمت؟ بحري. ايه بصح مازال مور رمضان نروح ان شاء الله. شحال عندك دابا تتعاود؟ رايحة في العام ونص. شحال راكم في الدار؟ رانا في الدار بين 20. نعم. كامل ما تخدموش؟ كاع ما نخدموش، كاع نتكاو نكيفو في الليل وقاعدين والدعوة راهي تمشي. وشكون اللي يخدم عليكم؟ وهكذاك دراهم يجوا هكذاك، كاش اللي يخدم. Premièrement في هذا ال marché اللي يخلص 200,000 impossible يشري في ال marché، اللي يخلص 500,000 impossible يشري في ال marché، خاطر ال marché هذه راهي شكون زلزلة هاد عندي، وين ترمي يدير ضربك تنسيت. اللحم راهو 16,000، البطة اللي كانت ما عندهاش الراي راهي دير 800. كاع سراقين كاع. على حسب رايك دوكا يعني كاين يعني يجي نهار كاين حل هذا المشكل. لو كان ما نواسيوش دوك المبادرة من دركا باش نحبسوا هاد l'inflation هذه، ça va continuer jusqu'à la fin، ما تحبش. لو كان ما نواسيوش un frein لهذا ال système. زوج حشيش مقطع هكذا 50 دور والبوراك ما بيعش، لا ما بيعش البوراك في la madrague، راح la madrague 3000 فرنك البوراك بالكروبات، ولا ولادي ولا صايميه انا نشري كروبات. دوك اللحم هذا congelé عند بالك مليح، انا البارح في جيبي فايح كاع. الانسان ما يشوف، il faut pas qu'il soit individualiste، ما يكونش يكون يشوف المصلحة العامة d'une manière générale. شي حاجة يقولوا كلشي غالي، اللحم غالي، الخضرة غالية، الفاكهة غالية، المعيشة غالية. ونشوف الناس في المارشيات وفي السوق الفلاح يضربوا ويشريوا حاجة اللي يحطوها يشريوها. صح. كيف تشرح لنا هذا الشيء؟ كيفاش نشرح هذا الشيء؟ على كل حال انا ما عنديش écran على بالي الناس واش راهم يعملوا، ولا ربما الناس ينحوها كما قال لك، يشروا، ما يقدروش يقعدوا بلا ماكله. وهذا كما قال لك السيد اللي عنده، انت راكي تشوفي la majorité، c'est-à-dire الناس اللي عندها، mais faut voir d'une manière générale. والآن رانا أمام الأروقة الفرنسية وبالضبط في عاصمة نانسي. راكم تشوفوا الله يبارك ما يخص والو. ها شحال سؤال؟ برالينا تاع شري. وهذه شحال؟ 20000. هذا بغير البلاصة. وهذه شحال؟ 70000. ها؟ 70. هذه 70000. لا لا sérieux. 30000 هكذا. شحال؟ 20000 20000. La vache qui rit، la vache qui rit. اسمع، لازم تروح. 5000. منين؟ من l'Espagne. واش يعني شحال تشريهم مثلا؟ شحال يتقبل؟ ما على بالناش. يبقوا directement من l'Espagne. وهذه واش؟ مانيش عارف. من وين شريتها؟ مانيش عارف، ماشي انا اللي نبيع، نقول لك برك. نسكافي. ها؟ شحال تسوى هذه؟ يعني sérieux؟ 6000. هذه 6000. شحال تسوى في فرنسا؟ شحال تسوى؟ نقول لك ما نقول لك. نعرف على بالي شحال تسوى فرنسا. شحال تسوى؟ 2 francs 80. اللهم بارك. وتتبيع، اللهم بارك، وتبيع فيها ب 6000 فرنك. منين شريت هذه؟ منين شريت؟ برينو برينو يوغوسلافي. شحال هذه يا اخي؟ واش راك تبيعهم على بالك؟ دوكا قلت لي هذه 6000. دوكا قلت لي هذه، وهذه ما عندكش شحال ال prix تاعها؟ يقول اهدر. ال prix توما على بالك selon prix، selon humeur. Selon humeur. هيا خلاص، بركات بركات، درت الاخر تاعك، هيا خلي ولادك. ولا تزعف خويا العزيز. هكذاك نزعف، غاشا شو الغاشي دورتو بين الغاشي. كلها لا. لا لا مانيش نبيع الناس. Public. لا لا ماشي.